اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله الفيديوهات التعليميه لموقع ريد بابل. في فيديو النهارده هنتكلم عن المنتج الجديد القادم وبقوه على موقع ريد بابل. هنعرف ازاي تستعمل المنتج دوت وايه هي انواع التصاميم اللي تشتغل عليه وازاي تستغل وضع منتج جديد في زياده مبيعاتك. فيديو النهارده هيكون فرصه كويسه جدا ليك انك تفهم اكتر عن ريد بابل، فجهز نفسك بقى ويلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص في التسويق الإلكتروني والطباعة عند الطلب أو البرنت أون ديماند. فلو حابب تسمع أكتر عن مجال الطباعة عند الطلب أو التسويق الإلكتروني ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. طبعا الشركات الكبيره زي ريد بابل لما بتنزل منتج او منتجين جداد بيبقى عندها اكتر من هدف من انتاج المنتج دوت او من صناعه المنتج ده. زي مثلا لما تكبر مكتبه المنتجات بتاعتك بالتالي هتدي اوبشنز او اختيارات كتيره للعميل اللي جاي يشتري علشان يدفع فلوس فيها، فبالتالي ارباح ريد بابل بتعلى. تاني حاجه لما انت تبقى بتبيع منتج موجود على منصات معينه او مواقع معينه وفجاه تيجي تبيع نفس المنتج او منتج بجوده اعلى على المنصه بتاعتك، بالتالي هتجذب الزباين اللي من المنصات التانية او من المواقع التانية على الموقع بتاعك، وهيجوا طبعا مش هيشتروا المنتج ده بس، هيشتروا بقيه المنتجات كمان. وثالث حاجه بتدي اوبشنز او اختيارات كتيره للمصممين ان هم يصمموا على المنتجات اللي موجوده عنده. وعاده ريد بابل بيمشي على نفس الخطوات المحفوظه عند اطلاق منتج معين على موقعه. اول حاجه بيتم اضافه خانات اسعار جديده للمنتجات الجديده ديت على صفحه الاسعار بتاعتك على الموقع. والخطوه الثانيه بعد يومين ثلاثه كده بتتم، وهي ان هم بينزلوا المنتج دوت على صفحات المصممين علشان يقدروا يصمموا تصاميم او ينشروا تصاميمهم على المنتجات ديت قبل ما يعملوها لانش او قبل ما يطلقوها على الموقع بتاعهم. والخطوة الثالثة وهي إطلاق المنتجات ديت بشكل رسمي على الموقع، ودي طبعا بتتم بعد من 7 ل 10 أيام من إطلاقها على صفحات المصممين، بحيث إن هم يدوا للمصممين فرصة إن هم يصمموا تصاميم جديدة على المنتجات ديت أو حتى يعملوا انيبل أو يفتحوا المنتجات ديت على التصاميم القديمة بتاعتهم. وخلال الأسبوع اللي فات ريد بابل تعاقد على منتجين جداد، أول منتج وهو الماوس باد أو اللي هي بتحط عليها الماوس بتاعك، وتاني منتج وهو الديسك ماتس واللي هي بتحط عليها الكيبورد والماوس على نفس الفرشه. طب تعالى بقى نتكلم بشكل عملي ونشوف تفاصيل اكتر عن المنتجين الجداد دول من على الموقع. مبدئيا كده يا اخي الكريم، في اي مشروع او براند او بيزنس ضخم زي ريد بابل او غيره من المشاريع، لما بيجوا يفتحوا مثلا فرع جديد او بيفتحوا في منطقه ما كانوش فاتحين فيها قبل كده او بيعملوا لانش او اطلاق لمنتجات جديده، بيقوموا عاملين حملات اعلانيه او ماركتنج بلانز كبيره جدا جدا. كل اللي هم بيبقوا صابين تركيزهم عليه ان هم يعملوا ماركتنج للمنتجات الجديده دي علشان يضمنوا اكبر قوه شرائيه في اول فتره ويقدروا يحددوا مدى اعجاب الناس بالمنتجات دي. فطبعا لو جه في بالك سؤال، طب انا علاقتي كمصمم شغال على ريد بابل ايه علاقتي بالموضوع او باللي بيحصل في الموقع ده؟ مبدئيا كده طالما هم هيعملوا ماركتنج معناها ان هم هيسوقوا للتصاميم اللي على المنتجات، مش هيسوق لمنتج بس، فلازم ياخد تصاميم يسوق بيها المنتجات دي للناس. فبالتالي تصاميمك لو كان تصاميم شكلها كويس على المنتجات الجديده ديت فاكيد هينوبك جانب كبير من الماركتنج، سواء كان على السوشيال ميديا او حتى على الايميل ماركتنج او حتى على الفيتشرد بيج او الصفحه الرئيسيه بتاعه ريد بابل، لان الصفحه الرئيسيه ديت هي اول حاجه عين الزبون او الكاستمر او الزائر اللي بتيجي عليها اول ما يفتح الموقع، بيبتدي يتصفح يشوف اخر المنتجات، اخر التصاميم، اخر السجشنز او الاقتراحات اللي الموقع بيقترحها عليه. فبالتالي لو كان تصميمك من التصاميم اللي موجوده هنا ديت او مثلا طالع على منتج من المنتجات دي، بالتالي فرصتك تبقى اعلى بكتير ان حد يشتري التصميم بتاعك من اي حد تاني. وده طبعا واحد من الاسباب اللي يخليك المفروض تبقى واخد بالك من المنتجات الجديده ديت وتبتدي تصمم عليها وترفع تصاميمك عليها قبل حتى ما يتعمل لها لانش او اطلاق على الموقع. بالاضافه طبعا لواحد من اهم الاسباب اللي المفروض تبقى انت واخد بالك منها وانت بتشتغل في مجال البرنت اون ديماند بشكل عام، وهو قله المنافسه على المنتجات الجديده. لو احنا جينا بصينا على منتج زي الهاتس ده كان نازل تقريبا من شهر ونص او من شهرين كده، عليه حاليا بعد شهرين 8515 تصميم. طبعا ده رقم قليل جدا جدا بمقارنه بكل النيشات اللي موجوده على موقع ريد بابل. بالتالي فرصه ان انت تبيع او حد داخل يشتري منتج معين في نيش معين، منتج مثلا زي الهاتس في نيش معين صغير، فرصه ان انت تبقى انت ظاهر
الوحيد اللي ظهر فيه الريزلتس او النتائج هتبقى فرصه عاليه جدا جدا. وطبعا الكلام ده بينطبق على كل المنتجات اللي موجوده على ريد بابل. كل ما المنافسه بتاعتك بتقل كل ما يبقى فرصتك احسن في ان انت تظهر. منتج تاني مثلا زي الباك باك او شنطه الظهر، مثلا المنتج دوت عليه 20500 تصميم. طبعا 20500 تصميم بقاله اكتر من سنتين المنتج دوت موجود على الريد بابل، يعني بعد سنتين عليه لسه 20000، و20000 ده رقم قليل جدا مقارنه برضو بجميع النيتشات اللي موجوده. فلو واحد داخل يشتري باك باك وقام داخل مثلا عمل فلتر الباك باك اللي فوق وقام سريش هنا على اي نيش كاتس دوجز، هتلاقي ال 8000 او ال 20000 دول قالوا بشكل كبير جدا، يبقى مثلا 1000 ولا 2000 ولا اقل من كده. فتخيل بقى لو بيعمل في سبيسيفيك نيش، بيدور على نيش صغير، ساعتها فرصتك انت انك تبقى ظاهر في اول ريزلتات اعلى بكتير من اي حد. طب تعالى كده بقى يا اخي الكريم نبص على المنتجين الجداد اللي عندنا عملي ونعرف كل المعلومات اللي احنا المفروض نعرفها عن المنتجين دول قبل ما نبدا شغل. مبدئيا كده انا رفعت تصميم عادي خالص من التصاميم بتاعتي، ونزلت تحت كده لقيت هنا بيقول لي كامينج سون على المنتجين دول، وهو الماوس باد والديسك مات. لو فتحنا اول منتج معانا النهارده وهو الماوس باد، هنعرف بقى شويه تفاصيل كده لازم تاخد بالك منها، فركز معايا. اول معلومه مهمه وهي ابعاد التصميم المتاحه للمنتج دوت هو 2559 في 2165 بكسل. فطبعا لازم تبقى واخد بالك من حاجه زي كده وانت بترفع التصميم. تاني حاجه انت ممكن تعمل ريبليس للايمج او تغير الصوره او التصميم اللي انت رافعه على المنتجات كلها. بالنسبه للمنتج ده تيجي بس تعمل ريبليس ايمج وتختار اي صوره ثانيه مثلا او تصميم انت عدلته على التصميم ده بحيث يلائم المنتج دوت مفيش فيها اي مشاكل، وبالعكس انت ممكن تعملها كمان على المنتج الثاني. عندك كمان هنا ديت السنتر علشان تسنتر التصميم بتاعك، بالاضافه الى هنا انت تقدر تغير اللون بتاع خلفيه، بس تبقى انت عارف او واخد بالك ان دوت بيبقى لون واحد للزبون بس، يعني هو ما بيقدرش يختار كل الالوان، هو بيختار لون واحد. لو احنا جينا مثلا بصينا على منتج تاني من المنتجات اللي موجوده على ريد بابل، منتج زي دوت بيطلع للزبون او الكاستمر اكتر من اختيار ان هو يختار عليه الالوان بتاعته او يختار تيشرت باللون اللي هو شايفه مناسب. بس في بعض المنتجات زي الماوس باد انت بتختار لون واحد هو ده اللي بيتعرض بيه المنتج، فلازم طبعا تبقى واخد بالك من حاجه زي كده. بالنسبه بقى لاخر ميزه وهي الباترن او تشوز باترن. لو احنا جينا بصينا انا ممكن اصغر التصميم كده بالمنظر دوت وهو عامل offset grid، ده هيعمل لي زي باترن او نمط. باترن يعني نمط، يعني هيكرر التصميم بتاعي بنمط معين بحيث يظهر بمنظر جمالي زي ما انت شايف قدامك كده. طبعا انا عارف ان النمط ما بيليقش على كل التصاميم، بس لو في تصميم عندك يليق عليه موضوع النمط دوت على منتج زي ده هتبقى فرصته شكلها احسن بكتير وفرصته احسن ان هي يبيع. طبعا في نمط تاني اللي هي الريجولار جريد بالمنظر دوت، او ممكن انت تلغي النمط خالص وتكتب نو باترن وتكبر التصميم بحيث ان هو يبقى بس ايه على قد الماوس باد وخلاص. بالنسبه بقى للمنتج الثاني معانا النهارده وهو الديسك مات. الديسك مات هو تقريبا عباره عن الماوس باد، يعني نفس الماتيريالز بس بتبقى بشكل طولي شويه، يعني بتبقى تقريبا 2 او 2.5 ماوس باد جنب بعض ولازقين في بعض، بيتحط عليهم الكيبورد والماوس مره واحده. طب تعالى بقى نشوف شويه معلومات مهمه كده عن المنتج دوت. اول حاجه ابعاد المنتج ده 8268 في 4331 بكسل، او زي ما تعودنا في سلسله الحلقات السابقه كلها سواء على ريد بابل سبريتشارت او تي سبرينج، انا دايما قلت ان انا لما ببتدي تصميم ببتدي على بعد 8000 بكسل في 8000 بكسل، وبعد كده بقص الفراغات. فلو التصميم افقي بمنظر مثلا اللي انت شايفه دوت، ده اسمه تصميم افقي، ده منتج افقي يعني بيطلع عليه تصميم افقي. فلو التصميم انا عايزه يطلع افقي فبالتالي بخلي الضلع الافقي هو اللي 8000 والضلع العمودي بخليه مثلا 3000 4000 5000 على حسب ما الديزاين يبقى ملائم عليه. بالتالي هتديني فرصه ان انا اوضح التصميم بتاعي على اكتر عدد ممكن من المنتجات، بدل ما ابتدي على 4400 او 4500 في 5500 وبعد كده ابتدي بقى ان انا امط التصميم واشده على الاخر. يعني انت لو جيت بصيت انا جايبه هنا 100% ومش واخد كل المساحات، فبالتالي لو انا بقى كان تصميم افقي وعملته 8000 في 8000 صدقني كان هيديك هنا كمان يعني شويه تقدر تعمل تمطهم، وكمان هيكون مغطي كل التصميم بشكل احترافي.
طب هل ده معناه ان انا مش هعرف اشتغل على المنتج زي دوت الا لما اخلي المنتج بتاعي التصميم بتاعي مغطي المنتج كله؟ طبعا لا. انا شفت منتجات عليها مثلا التصميم هنا بالمنظر دوت، تصميم كده بالمنظر ده محطوط هنا، مثلا التصميم معمول باترن معمول كده. لقيت ناس عاملين اشكال وانواع كتير جدا من التصميم. المهم في الموضوع دوت ان جوده التصميم، وان انت تخلي الخلفيه اللي هتحطها ورا التصميم تبقى شكلها كويس. مش لازم تبقى بيضه او سوداء بس، ممكن تعملها اي لون موجود من الالوان هنا بشكل يلائم التصميم بتاعك، وفي نفس الوقت يلفت نظر او يلفت انتباه المشتري او الزبون. خلاصة الموضوع لازم تستغل الفرص في الاونلاين بيزنس، سواء كان في البرنت اون ديماند او اي حاجه تانية. لو في ترند، لو في اي حاجه عليها منافسه قليله، تشتغل عليها على طول وتحط فيها وقت ومجهود، لان العائد عليها ان شاء الله هيكون احسن بكتير من انت تخش في منافسه مع منتجات عليها مثلا منافسه عاليه جدا، او نيشات عليها منافسه عاليه جدا. سواء حتى انت كنت في البدايه او حتى لو انت كنت من المحترفين، كتر المنافسه ممكن يسبب لك مشاكل ملهاش لازمه. ممكن حتى تروح في حاجه فيها منافسه قليله بحيث شغلك يظهر وتبتدي تبيع، فتاخد ثقه اكتر، فتقدر تنافس في مجالات اكبر وعلى منتجات احسن. وبكده خلصت حلقه النهارده. لو استفدت حاجه بقى من فيديو النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات ريد بابل، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، تشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده او في الحلقات اللي فاتت، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنتس او تتواصل معايا على السوشيال ميديا، فيسبوك، انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.